الأخير ومرة خلالها ساوند سيستم. لا شوف هتيجي بس فين الكاميرا عشان تضربها هنا مش سامح الحته دي عشان ما تجيبش حد بعد هنا يا سامح ايه الحته دي المبنى ده هيتقحم اي حد هيخرج من المحل دي هيبقى بتاعنا ازاي يا جدعان؟ ازاي يا جدعان؟ بسرعه يا فندم نكمل عشان هو بيصور الجثث اللي مرميه على الارض ده هيصورها عايز يرمي جثث على الارض ويصورها بص بيرمي جثث على الارض ازاي ابن الاحمد؟ هو عايز يصوره بس دي يا جماعه اضرب يا حبيبي يلا بسرعه انا بنقله الجثث بسرعه يا عريم عدي يا جماعه نوسع طيب يلا نسمي ده شباب عايزين نحط هنا